قناة أبو عمران المباركي تقدم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، مربي كرام أدو جما خليان مؤمن بيان بنان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى بصر مده برومش بنايه انتو سرگمش بشي تعظيم گجه حرام گجه ماشين مده ظلم نگجته هيه ظلم گرون ایت حرام كنتو ماشين مده گله سخت گنوبو. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. رسول كريم صلى الله عليه وسلم فرمد السنة 12 شهرا منها 4 حرم 3 متواليات ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب الذي بين جمادى وشعبان متفق عليه. رسول كريم صلى الله عليه وسلم فرمد بصر مده برومش اسي انتو سرگمش حرام كنا وراوري ذو القعدة ذو الحجة محرم ارقوا رجب توي رجب مش حرام مش البطري توي رجب مش مده رجب مش بلديان رجب مده خاص قولي خنا كان عبادت قران لكن نوصفران عند الله عمره قران صدقه قران فاتحه قران خنا سوي حديث الشنه نوعي إمام ابن حجر رحمه الله تعالى خدي رجب مش بلديان ما ده خنا سوي حديث نوعي رجب مش ما نوصفران لكن نوصفران خنا كان عبادت قران خنا سوي حديث نوعي. تو امام الشوكاني تعالى رحمه الله فرمد رجب مش ما ده خنا سوي سنة نوعي زين الشيء إن بقوم مكذوب مساحة حديث جوت حديث الشدي منشة رسول صلى الله عليه وسلم خيبوا لي خيري إن لا جوجبوا لي خير منشة بناير حديث أطلع خد بيان بنان إما شباب مدي خنوك كان خاص غري عبادة قران مثلا لكن وصفران فاتيا قران عمرة قران خدوم منشة ما شباب فولا جمال مدي مغربتات بروحات نوصفري ساعة الرغائب بلي خاب أرخدونه ماشاء الله دكم ماده فوري أرخدوني شات اشترك كم ماده إندلا فاتيا غوري صدقة خيرات غوري وانيا صال جامال إندلا زاريري بعدي ده إن سوينو إن قبول نوبو إن كلا رسول نو غوري إندلا غتيو نو خو إندلا سوي حديث نو أيه توي رسول كريم صلى الله عليه وسلم فرمد من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. أرد دنيا ما ده خنا كان نويا عبادتنا ليني أو عندنا نويا خام كان قدني كي يان إبرورة مردود يبقى تقبل قران أزبو توي أبين خنا كان عبادة زين دي العبادة أبوك سيوتي قبولوتي يان شرط خامها فازع فريبو اكلم بشرط إخلاص النية لله سبحانه وتعالى. الله بولي قران عبادتيان خنيك الله بولي نام فبالله خنا الدنيا بغرض الله بولي سريف الله بولي دولمبر الشرط زعبالتان غوري ريان رسول كريم صلى الله عليه وسلم الطريقة موزين أوفريبو رسول جد أوفريبو الله سبحانه وتعالى نقول التوفيق ده رسول صلى الله عليه وسلم طريقة موزين سليب الله الله رازي ودخم غريب الله والله أعلم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.